ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي في الله، اليوم إن شاء الله غنتكلموا على المنطقة الصامتة أو حزام الصمت. هذا هو الاسم الذي أطلق عليها الكثير من الناس الذين وقعت لهم أحداث هناك وعدة أشياء شاهدوها بأعينهم. وكما نعلم أحبابي في الله، هناك الكثير من الأسرار الطبيعية بكل ركن من أركان الأرض، وهناك بعض المناطق التي لا توجد فيها حياة وتحدث فيها الأشياء الغامضة والغير مفهومة، ومن بينها هذه المنطقة التي تسمى حزام الصمت. وقد ظلت هذه المنطقة غير مكتشفة للعالم الخارجي وتنطلق، أي لا تحتوي على مناطق باخرة ولا شواطئ أو أحواض سباحة، ولا توجد بها حياة باستثناء الثدييات الصغيرة التي تعاني من الطقس الشديد الحرارة. وفي عام 1970 انطلق صاروخ أمريكي بشكل من قاعدة صواريخ بوينت ساندرز في ولاية نيو مكسيكو وقريبا من مسارها بشكل وتحطم في هذه المنطقة الصحراوية الغامضة، مما جعل العالم يدرك أن هناك خصائص فريدة غير مألوفة على ما يبدو في هذه المنطقة. قام فريق من محققي القوات الجوية الأمريكية بعد موافقة الحكومة المكسيكية بزيارة موقع التحطم، وقاموا باستكشافات غير متوقعة داخل المنطقة، حيث ترسل الإشارات اللاسلكية للسفر عليها. وهنا يخلق منطقة مظلمة ولا يوجد تلفزيون أو راديو أو موجات قصيرة أو إشارة للأقمار الاصطناعية، ولا يمكن أن تخترق هذه المنطقة، ولهذا السبب سميت منطقة حزام الصمت. ومن ذلك الوقت أهل المكسيكيين عن الأبحاث في منطقة الصمت، والغرض الأساسي للمحاولات هو دراسة الحياة النباتية والحيوانية للمنطقة. وهناك الكثير من الأبحاث التي تدور في هذا المكان كما تبين من بعض الأبحاث المهمة من الشؤون الطبيعية، حيث تم اكتشاف أن المنطقة عبارة عن طبقة ساخنة من نشاط ميزاني، مما يزيد من احتمال وجود بعض الخصائص المغناطيسية الغير عادية التي مرتبطة بالمعادن والتربة. كما يحاول الباحثون تعرف إذا كانت المادة المغناطيسية تحدث بشكل طبيعي أم أنها نتيجة لتغير النقص والميزان. وما زال هناك بعض التساؤلات حول إذا كانت هذه الخصائص المغناطيسية العالية نتيجة عن أسباب طبيعية أم عن سبب هم لا يعلمون. ويشار إلى أن هذه المنطقة تشترك بنفس خط العرض خط العرض الثلاثي مع منطقة وعن شجيرات محترقة وعن سفن طائرة. كما يقول سكان المنطقة أن السماء في الليل غالبا ما تملأها الأضواء الغامضة، وقد تم الإبلاغ عن عدة ظواهر وعدة أشياء شافوها رأوها، حيث زعم